لو خدنا اكزامبل لكل التريننج سايكل وكل الانجريدينتس بتاعه الالجوريثم بالديباجنج، فهناخد اكزامبل الفيس ريكوجنيشن برضو. فهنقول ايه في الحاله دي؟ الاكس او الفيتشرز بتاعتنا هي هتبقى الايمج بتاعه الفيس. هنكولكت ايمجز من دي كتير جدا، ولكل ايمج هنحط الليبل بتاعها هنسميه واي. لكل صوره هنحط الايدنتيتي بتاعه الفيس، وبعدين هنعمل انيشيشن او هنفترض موديل. الموديل ده الانبوت ليه ممكن نفكر فيه على انه هو فانكشن. الانبوت ليها هي الاكس، والفانكشن دي ليها سام بارامترز اللي احنا سميناها ثيتا، والاوتبوت من الموديل ده هو الليبل او الواي بتاع كل فيس. وهنحط بعد كده الاوبجكتيف فانكشن. في الحاله دي هيبقى هو المين سكويرد ايرور. فهنقول ان احنا عايزين السم بتاع كل الايرورز ما بين اللي الموديل مطلعه والترو ليبل سكويرد، محتاجين نعمل له مينيمايزيشن. بعد كده هنقترح اوبتمايزيشن الجوريثم زي الجريدينت ديسنت او غيره علشان نمينيمايز الايرور ده. لو هنقاد للبروسيس دي الكروس فاليديشن والهايبر بارامترز، فهنقول ايه؟ انه ما زال عندنا الداتا سيت هي اكس وواي، ما زال عندنا الموديل اللي احنا عملنا له هايبوثيسيس والاوبجكتيف فانكشن زي ما هو. اللي هيفترق ان احنا هنقسم التريننج داتا لمجموعه من السبليتس، ولنفترض انهم 10 سبليتس. في الحاله دي بنسميها 10 فولد كروس فاليديشن. بنختار set of hyper parameters، بنختارها ممكن تكون random او على اساس grid search. بنختار مثلا 10 hyper parameters، ولكل واحد بنعمل training على ال 90% of the data وبنevaluateه على ال 10%، ونعيد العمليه دي 10 مرات ونافرج. الهايبر بارامتر اللي هيدينا البست كروس فاليديشن ايرور هو اللي هنختاره. وانس انه احنا اخترنا الهايبر بارامتر، هنروح نترين الموديل بتاعنا باستخدام الهايبر بارامترز اللي اخترناها دي على التريننج داتا، ونعمل له ايفالويشن على الديفلوبمنت داتا. حاجه من اتنين: يا اما انه الايرور هو بيحقق لنا ديزايرد بيرفورمانس، فخلاص هنوقف على كده وهنروح نتست على التست داتا، او انه احنا هنلاقي انه الديزايرد بيرفورمانس نوت مات، فهنغير الموديل او نغير الاوبتمايزيشن الجوريثم او نغير البارامترز وات ايفر اللي احنا هنعمله بيزد على السيمبتومز بتاعت الاوفر فيتنج او الاندر فيتنج اللي اتكلمنا عليها، ونرجع تاني نعيد السايكل من الاول لغايه لما نحصل على البرفورمانس كويس. وانس انه البرفورمانس از ساتسفاكتوري على الديفلوبمنت داتا، بنروح نتست على التست داتا، وهو ده الايرور اللي احنا بنعمل له ريبورتنج.